السلام عليكم، شلونكم، شو اخباركم؟ جبت لكم لاعب جلاد نار نار يا حبيبي نار. شاهد الفيديو كمل للنهاية، حط لايك ومتابعة وحركة اكس بدور. تحياتي لكم، اخوكم سجودي جيمنج. لا تنسون تشتركون بقناتي مال اليوتيوب، ما بقى شي على 300 مشترك. وبالنسبة للعالم تتنمر علي تقول انها ايضا مو لعبة، كنا انا جاي اسوي ردة فعل. اذا ما تفتهم بالمحتوى الجيمنج لا تتابعني، ارجوك تلغي المتابعة وتتوكل بالله. تحياتي لكم حبايب قلبي. هلا يا صاحب النخوة، غيور وغيرتك حلوة. تنزل.